السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم ميت نلعب مقطع جديد. اليوم راح نلعب لعبة Granny Online الجزء الثاني، ويلا خلينا نبلش. طبعا ويا سيد توم العراقي، بس هو قاعد يطلع الاعلان. خل على لحظة الخط جوا السر لحد ما يترسبن. ولك اذا ما سودنتك زين وجا. هاي Granny يا ولد جدا عنيفة بالجزء الثاني. وين سيد توم؟ انا جاني جيران دبي يا ولد، يوم انا خسران خسران، خرب يومهم. قتلك يا ولد، هذا جرامبو قتل سيد توم. شكو مع الطيارة. لا ترى السوق سريعين كلش، يعني مو مثل الجزء. نعم خليه easy، والله مخليه easy، بشع سريعين، خرب يومهم. اذا تلقى السلاح قول لي. باع، اختل اختل، انتظرني. هاي مال طيارة. Oh my God, wow. اوه، طلعت صوت وابو الصوت. سيد توم العراقي بتت. هاي Granny قامت ترقص يا ولد، ماتت Granny. مديت ايدي من باب الطيارة، قلت له تعال لك ارول دنغول لك بسك على راسك دقعد وقت. Granny موتي. طبعا سكتنا Granny. ها ابو قرعه، قرعتك كأنك مو مال بوربرين. ولك وين هاي؟ وين لاقيها؟ ولك انت بسودة تقدر لي. يا ولد صراحة نجيب هاي بنزين حلو والله. شكلنا راح نهرب من الطيارة. هارب، سد الباب. هاي مال الباب الرئيسي، حلو. Okay يا هلا بالحلوين. هاي هم مال الطيارة يا ولد، انا راح اهرب. هاي مال الطيارة. مولاي الكلب. شلون؟ لا عفوا. من تحكي لا تأشر. قتلت Granny يا ولد. الكلب يا مولاي. لا تأشر. هاي Grandpa. وين اروح منك وين؟ خرب يومك والله فززني يا ولد، بس خلي ابدا الشغل على مال الطيارة بين ما اموت. زين بشرفك بشرفك، اريد اقول لك بشرف. راح تقول ليش خدرت؟ اقول لكم ما ادري، بس راح يجيني Granny بركز لان قتلت مرتين. طبعا العدنان سيد توم العراقي يعني ميت للأسف الشديد. عندكم هاي همينة مفيدة، حلو. يوم الدهرب من الطيارة. هاي Granny، والله ما أتذكر وين كانت الصورة الثالثة. جاي انزل الدرج على كيف. هاي كله ما يفيدني. بجيب السلاح يا ولد. ها تذكرت وين هي الصورة، اعتقد هي هنا. لا مو هنا، هنا ماكو صورة، اختفت. راح يجيني Grand Ape ركض، لان اشتريت مرتين. ميت بعد هذا Grand Ape، اوفر ميت. انا اروح اكمل شغل. هذا البنزين يا ولد، وين كانت الصورة؟ تقولوا لي هنا. ايه هنا. خلينا نقتل Grand Ape. Grandpa، هذا Grandpa. So خل اجيب الطلقة. طبعا جلدتهم جلد ما صاير. سويت اول وحدة يا ولد. Hello Grandpa. راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مرة الناس، فأنا تعبت، وهاي الناس جاي يشتكون علي، راح يبهدلوني، راح يلعبون بي. اليوم الثالث. إيه انا اجيب اسلحه، ما عليك. وانا بس جيباك كران هنا. انت اختل. اكو نفر يو دار سيتهم. تعال تعال، منا منا منا، تعال اختل جو الميز، اختل جو الميز. ايش بيك؟ استعجل، جران وراك. Hello، انا راح احاول اجيب ال shot. اجي وخر، اجي Grand Ape. والله السلاح هناك. اخلي Grand تجيني، اول ما تيجي خليها تروح هي ورجلها ونجيب السلاح على السريع. تبقى هنا طوع. انت اذا قدرت تجيب ال shotgun، اذا قدرت. هسه عوف، لا تجيبه، شيله شيله مال ال shotgun، شيله. باوع لي، اي خلي تروح Granny. تعال تقرب لي لان Granny كلش قريب. يقعد راح اجيب ال shotgun واسوي لي Granny كتلة معدلي. عايش مالت العيون Granny. سد الباب. Granny جاي صحك رجلك، ما تروحي لي، ما تروحي لي. تعال ليك تزين ما صاير لي. هلا ب ICU. لو اروح اشتغل بالما يجي سيد توم العراقي، لانه هو الظاهر اليوم مطول. خلي Gran تقتلني. اركض، خرب ابليسك، اركض قبل روحي من الطيارة. جاي كوني على السريع، راح على Granny. معلش عندك، يلا خليها. بس اسكت. طوع انت كمبر كمبر، انا راح عليها، راح اخلي السلاح يمني قريب، بس خلي يجي Grand Ape. طوع انا طوع الخطة الظالم كمبر، انا اجيب السلاح ونهرب. اجيب السلاح، اقتل Gran وقبل تطلع التي. على شي يطلع موسى مترس من هناك وانا هنا. اي كمبر كمبر كمبر، انت وين؟ كمبر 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 كمبر. انا كم مرة قلت كمبر؟ كمبر. هذا السلاح راح اقتل Granny على السريع. ثانية اجتي. يلا امشي، امشي للطيارة، امشي للطيارة، اركض. صار كلاقات. اركض. والله كلاقات. انا هم عندي لاقات، اركض. اصعد اصعد، يلا راح نروح. يلا لا توقع، دير بالك توقع. عسى شيل هاي، شيل هاي، امشي يلا خلينا نهرب. اصبر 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 اخي، لا اصبر، خليه نسوي شيل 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 شيل، اي شيل التيب. اصبر راح توقع، راح توقع، لا تمشي لا تمشي، خلي هاي. خليه اصبر. امشي يلا امان، امشي يلا، امشي خلينا نهرب. هاي الطيارة امشي. واللي ولد بعض الخيوم ركبوا التيب، ركبوا. انت ظل ركبه، انا اجيك هسه. يعني حاول اقوى ما ايش اي اوف، ظل انت هنا، ظل هسه اجيك. شنو؟ هذا مال هروبان. انت ما عندك، يعني انا اقدر اهرب، انت مو ما تقدر تهرب. على السريع يا ولد، على السريع. لا تسوي شيء. نصعد سلم. لا انا اسوق، انا اسوق. ذبه ذبه هذه ذبه. ليش؟ ذبه، انا اسوق. مو انت ما عندك هاي مال امان. اصبر خلنا ترس. هاي ليش ما جاي ينترس؟ خلنا اصعد. اصبر، جيب هاي. وين؟ اي اصعد. صعدت. صعدت؟ صعد اخي. ما اقدر اصعد لان انت تطلع وراها انت اصعد. يلا. اصعد بس تعرف عمدان. اصعد. صعدت؟ اي صعدت. يلا يا ولد، هربنا انا وموسى ويا سيدتهم العراقي. يلا شغلت هي. انا هاي سيدتهم العراقي، شغل هاي. هروب يا ولد، باع الهروب. ليه بالعيال راحت الهليكوبتر. يلا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك و peace out.